8 8. اذكروا موتاكم بخير يا ولدي. شنو 8؟ يتحمل مسؤوليته هو. انا ما عندي، انا ما نفهم شيء في الكره. وتجبد في العباد الواش يا خويا 8. تو فما واحد هكا بعقله يجبد 8، معناها 4 و4 برشا. معناها ليه معناها 2 و2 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 يا رسول الله. تو هذا numéro، تو هذا باش تاكل تريحه راك. تو هذا numéro. باش استنى عاد. تو فما الواحد محليه، ريت الواحد يا محليه. سيدي، باش يعملوا المنشور. واثنين شوف محليهم، اثنين باهيين، اثنين ولا انت ما ثلاثة باهي 7. انت خليني باش تهرب. اما 8 كي عامل هكا وداخل منا وخارج منا ومدور هكا وعامل شنو هذه؟ تحكي على 8 الكرة، انت تحكي على الكرة. مخيبو 8 خويا، الله لا يوريه المؤمن، الله لا يوريكم 8، الله لا يوريكم 4 و4، الله لا يوريكم 6 و2، يا سيدي. الله لا يوريكم 1 و1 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 و1. يا سيدي خلينا نكملوا الواحد. كون رياضي يا خويا، كون رياضي عاد انت، كون رياضي انت واقبل. خلينا نكمل لك شنو. 2 و2 و2 و2. تو هذا numéro، تو هذا باش تاكل تريحه راك. تو هذا numéro. باش استنى عاد. تو فما الواحد محليه، ريت الواحد محليه. يا سيدي، باش يعملوا المنشور. واثنين شوف محليهم، اثنين باهيين، اثنين ولا انت ما 3 باهي 7. انت خليني باش تهرب. اما 8 كي عامل هكا وعامل شنو هذه؟ 8 على الكرة. يا خويا، الله لا يوريه المؤمن، الله لا يوريكم 8، الله لا يوريكم 4 و4، الله لا يوريكم 6 و2، يا سيدي. الله لا يوريكم 1 و1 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 و1. أنا والله نستغرب أنه فنان يوصل يحكي بالطريقة هذه على فريق كبير كيف النادي الأفريقي، خاصة أنه نعرفوا من أصعب الحاجات اللي تحكي عليهم هي الكرة، خاطر حاجة sensible برشا. أنا مع أنه الفنان ولا أي شخصية مشهورة تقول على الجمعية اللي تحبها ولا تشجعها، أما من غير ما نتمسخروا على الفرق الأخرى سواء كان الأفريقي ولا غيرها، خاصة من عند فنان. واللي بهتني أكثر يا راف كيفاش حاجة كيما هذيا تتعدى في التلفزة، كيفاش الجمهور يضحكوا. عيب كبير اللي تقال البارح، عيب في حق جماهير الافريقي اللي اغلبيتهم ولا كلهم خلينا نقول متغشين برشا برشا برشا. donc منير الترودي ماذا بيك تخليك في الفن وكهو. بالنسبة للجمهور يضحك عادي، نجم يكون من جمهور الفرق المنافسه، donc كانوا يضحك، ال réaction وردة الفعل مفهومه. بالنسبة لكيفاش يتعدى في التلفزة زاد عادي ويتحمل مسؤولية كلامه. ولطفي العبدلي مشى في ثنيه نتاع يدي يزي، عيب راك بشكل تريحه، ما تحكيش هكا في الكورة كذا. هذا بالنسبة لل 50 ثانية اللي سمعتهم لنا. ما قالوا منير الترودي بالنسبة لي مثير للتساؤل، معناها شنو اللي صار في مخه باش يحل على روحه باب بلا من النوع هذايا، معناها انه يتفكه ويتندر ويتذومر بهزيمة موجعة وتاريخية وقاسيه وبكات رجالات النادي الافريقي وجماهير النادي الافريقي. عن ماذا يبحث اليوم منير الترودي وهو فنان ناصر؟ وظهر لي شارب حاجه، انا ما نتصوروش كان في مخه، وانا نقولها معناتها انسان يتكلم بالاستهزاء هذيك وبالطريقه هذيك ما نجم الساعة يكون كان موش في وعيه ومش في مخه ومش معدل. وانسان انا ناكد له مرة اخرى مع كامل احتراماتي ليه اللي هو بالحق ما عنده حتى علاقة بالكورة. وقت اللي تحكي على النتيجة بالحق هي ثقيلة وما نستحقوش اللي هو باش يعدهم بالواحد واثنين وثلاثة لين يوصلهم للثمانيه، اي القاسي والداني يعرفها ثقيلة. اما لكن بالطريقة هذه نقول له يا منير راي البرازيل كلات 7 اللي هي خلقت الكره في العالم، فما فرق اخرى في تونس كلات 5، وفما فرق اخرى كلات 4، وفما فرق اخرى ولهذا الطريقة اللي قاعد تستهزأ بها على النادي الافريقي راك بعيد كل البعد، وانت اخر واحد تنجم تستهزأ على فريق كبير كما النادي الافريقي، على خاطر الفريق الطريقة الاستهزاء vraiment وصمة عار. في جبينه هو، على خاطر ما عنده حتى علاقة بالكوره. لهذا احكي على الفن نتاعك، ما عادش تحكي على الكوره، وما عادش تحكي على فريق كبير اسمه النادي الافريقي. هو بحث على الاستفزاز، خاطر ما نتصورش ما خدمهاش في مخه للحظة معناها تداعيات التصريح اللي عمله هذايا في حضوره البارح مع لطفي العبدلي في عبدلي شو تايم. فليتحمل مسؤولية ذلك. جمهور الكره ما يرحمش، جمهور الكره اغلط في السياسيين، اغلط في كل الناس الا في جمهور الكره، وبالطريقه هذه. معناها هو جمهور الكره يعرفك انت تحب ال CSS، حتى تحكي على نيتك يحسبك على خاطر تابع الجمعية هذيك قلت الكلام هذا، فما بالك تخرج تستهزأ بالطريقة هذيك بما في الكلام من كل معاني الاستفزاز وال provocation وغيره. فليتحمل مسؤوليته منير الترودي. جمهور الكره ما يغفرش وما يرحمش. مانيش قاعد نلب في الناس عليه، ولكن باش يدفع فاتورة اللي قالوا لجماهير النادي الافريقي والاستهزاء بهزيمة وجعت احباء الاحمر والابيض الكل، ودخلت النادي الافريقي في crise وفي ازمة كبيرة نتاع شك وفي ازمة شامله. معناها خليني نقول يتحمل مسؤوليته، بهت برشا ولكن يتحمل مسؤوليته. رفيق، نمشي في الحالة اللي قالها ناصر، ما شارب حاجه، اما منير ترودي ما يفهمش في الكورة جمله. فدلك تفدليك ماست من الاجل الراف، سامحني انا، شو اسمه، ترودي ولطفي العبدلي صحاب، من الاجدر لطفي كان يقصها، خاطر منير ما يفهمش في الكوره. معناتها جاء واحد كيما نقولوا يفدلك مع واحد بدانه ما يعرفش باش ياكل. لا، اللي ما يفهمش في الكورة ما يحكيش في الكوره، واللي ما يفهمش في الكورة يعرف انه جمهور الكورة ما يرحمش. نجم يكون ما يفهم حتى شيء في الكوره، اما يعرف انه كي باش يسب الترجي جمهور الترجي باش يجي عليه، وكي باش يسب الافريقي جمهور الافريقي باش يجي عليه. بربي لحظة ويحني. انا منير ترودي نعرفه في الدنيا ونعرفه كفنان، وحكيت مع مثقف برشا ومحلاه. لا لا، نحكي لك، انا اليوم استغربت منه كفنان وكانسان. برشا عباد يحبوا les équipes الاخرين، مثلا الترجي وكل، تعاطفوا مع ال Club Africain. انا باش نقول له كلمة واحده، منير، كأن نحب النادي الافريقي وعندي في عائلتي شكون يحب الترجي وشكون الافريقي، ال Club Africain وجماهير ال Club Africain اكبر منك يا منير الترودي. انا كلمة نقول له، راهي الفرق الكبرى تمرض وما تموتش. بالحق تمرض وما تموتش. ما هزيناها للكوره، مش مشكلتي كوره، مشكلتي انه يستفز في، مانيش زايد باش نحكي ال club كبير ودرا شنو كذا، ولكن انك تستفز في جمهور الافريقي غدوه تنجم تصير لك كارثه. معناها عن ماذا تبحث؟ معناها تو غدوه ارجع قلنا اخرج من سياقه وشنو هذا، وتولي تطلب في التعاطف نتاع العباد. تحمل مسؤوليته. واحد يقول كلام بالطريقة هذه وبطريقة مجانيه، لا كوارجي لا contrôleur تاع كوره، جاي باش تحكي على اعمالك الفنية ان وجدت لك اعمال فنيه، وانتهى الموضوع. يتحمل مسؤوليته ونسكروا الموضوع.